صباح الخير عليكم. واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. ندخلوا اليوم ان شاء الله في فيديو متنوعه فيها الوصفات، فيها روتين كيما كوم تو لي جور. فوالا، شوفوا البنات، انا حنستعمل اليوم لا ماشين تاعي هذيك جديده، مي هذه سي لا دوزيام فوا. شوفوا هاد لو برودوي هذا تاع سافينات، وين يعطينا هاد لي بلوك هادو اللي نديروهم لداخل لا ماشين باش ينحي لنا لو كالكير. فوالا، انا كنت درت ديجا وحده بوغ ايفيتي لو كالكير. على بها الماشينه الاولى تاعي تخسرت لي من الكالكير اللي بزاف كان يدخل لي فيها، سي بور سا فوالا تخسرت لي. دونك هنايا وليت خفت، دونك وليت نستعمل هذوك لي بلوك هذوك، وتبقى الماشينه تدور هكذاك وحدها بلا ما ديروا الحوايج لداخل، باسكو اتونسيون قادر ياكل الحوايج. لازم تكون الماشينه فارغه، ديروهم وتخليوها تدور هكذاك شويه باش يروح كامل هذاك لو كالكير هذاك اللي يبقى لنا في لو فلتر. فانا هنايا راني استعملتها وراني درتها هنايا بور 1 13. شوفوا البنات، كانوا كاين عندي دوك الحوايج تاع الفوق تاع الحمام وكاع، كنت مازال ما غسلتهمش، دونك اليوم غسلتهم. ومن بعد ندخل الكوزينه واش نطيب جو ريفليشيسي ابري جي دي فوالا نروح ندير دي بيتزا. البنات، اوتون فيغ نو بيتزا شي نو في الدار بلا ما نضلو هكداك. واحد يروح يشريهم ولا يروح ياكلهم برا، ولا واحد ناكلهم برا خير الا تحتمت. quand c'est vraiment quelquefois on est obligé ولا نكونوا هكذا فايتين ولا juste pour le plaisir نروح ناكلوهم dans des restaurants. Mais autant les préparer à la maison هكذايا كيما اليوم. malheureusement باش نخرجوا اليوم مي الحال ماهوش شباب du tout. Donc on a préféré rester à la maison, faire des pizzas وندورو عليهم كاع كاع في العائله. فوالا هذه هي. دونك شوفوا هنايا لازم تكون عندنا طوماطيش طايبه باش نديروا لا صوص تاع لا بيتزا. هنايا كم شفتوا جي بري واحد هنايا لي بون، ما وريتلكمش كاع. هنايا درت واحد هكذاك قريب واحد الكيلو هكذاك تاع طوماطيش، كانت فريمون طايبه، كانت سوبر. كنت ديجا شريتها شويه وخليتها اونكور طيب لي في الدار باش نستعملها. ومن بعد فوالا هنايا راكم تشوفوا نقطع في البصل هكذايا كيما نعرفوا لا صوص دو لا بيتزا. نديروا لها دايما البصل، سي باش تعطينا هذاك لو غو هذاك. نعرفوا بلي البصل يدون ان تري بون غو في لي صوص هكذاك اللي يكونوا ان بتي بو اسيد كيما طوماطيش وكاع اللي فيها بزاف لاسيديتي. مي ما تنساوش معمره بلي فيتامين كوم لا فيتامين سي وكامل. دونك autant en consommer. بعد هنايا درتها ندخل هاد لو مولا هذا تاع ليغوم، ما درتهاش في الروبو. دونك جي بريفير هكذا باش نوريلكم، باسكو كاين ناس بزاف ما عندهمش لي روبو، ولا اوطون واحد يستعمل هادوك لي هاد لي تروك هادو مانيوال، و يخرجوا فريمون يطحنوا تري بيان لي ليغوم. ومن بعد هنايا فانا كنت زوج حبات هكذايا تاع الطرشي وقطعتهم. اتونسيون الطرشي تاع هاد لا سيزون ماشي مليح، انا جو فو ديكونساي باش تشريو الطرشي دركا، فريمون ما عنده اوكان غو، فريمون اوكان. كنت درت منه شويه تاع شلاضه، كنت جافي في هكذا اون سالاد دو بافون، وبقاو لي هكذا زوج واقيلا ولا ثلاثه جو سي با. الوغ درتهم مع لا صوص تاع لا بيتزا. دونك شوفوا كيفاه داير، ميم لا كولور تاعو الي ترو فيرت، سي با نورمال. ماشي في لا كولور، ماشي لا كولور ناتورال نتاعو كيما نحنا نعرفوا. الطرشي عنده لا كولور تاعو كي تكون هكذا، كي تضرب فيه بيان السمش يجي لو فيغ نتاعو تري كلير، ما يجيش هكذايا. دونك الا تروحوا هكذاك باش تخسروا دراهمكم تشريو الطرشي دركا، يفو ميو با يفو ميو لو remplacer par autre chose. و فوالا دونك جي بري لا مولينات تاعي هكذايا، وبديت نطحن جكراز داك البصل وهديك الطوماطيش. فوالا باش تزيد بنه في لا بيتزا. كيما نعرفوا لي بيتزا كامل ينداروا افيك لا صوص طوماط. ومن بعد بون سي اون فو راجوتي هكداك دي بتي تروك دي بتي سا ديبون سكو سي مي اوطون لازم نعديه مع لا صوص طوماط. هذه هي معروفه بلا صوص طوماط، هي سي اون اكله ايطاليان 100% ايطاليان. ومن بعد ولاو هكذا ينوعوا فيها، كل واحد واش ولا يدير فيها هكا. بون شويه بعد تخسرت ومن بعد بدات تتخسر. مالوغوزمون انا نشوف هنايا يديروا لها لي فريت.
على بالكم لا بيتزا جامي واحد يدير لها لي فريت من الفوق، سا نيكزيست با سا. دونك ولا واحد يخسر كامل لي بلا لي فغي بلا. سي بيان دوماج كيما طعام، كيما طعام اللي يخسروه ولاو يديروا به، يديروا فيه بوكو دو ليغوم، enfin دي ليغوم ولا دي فيوند لي فرانشمون واحد ولا ما يعرفهمش. ومن بعد هنايا بون كان جاب لي شويه تاع لي زونشوا، درت هكذا باش ندير معاه لي زونشوا. فوالا اون بو راجوتي هكذا دي كراب ولا دي هكذا دي زونشوا، مي ماشي دي فريت بار دوسو باسكو سا سera بلوز اون بيتزا، سي سي دو غاشي. فوالا لازم حنا ولادنا نعلمو لهم اكزاكتومون لوريجينال تاع لي غوسيت. الا مساكنهم يشوفوا باللي صح هادي لا بيتزا يديروا فيها لي فريت، يبقى يحسبوا باللي صح لا بيتزا، سورتو الا ما خرجوش ايزون با فواياجي دونك يكونيس با، يحسبوا باللي صح هاد لا بيتزا فيها دي فريت، مي اون فين كونت ما فيهاش لي فريت. فوالا ميم لا بات تاعها شفت انايا كاين بزاف يديروا لها دي الحليب، يديروها يديروا لها ديك لا بودر تاع الحليب، مي نو ما يندرش فيها حتى حاجه. هي في الحقيقه في لوريجيناليتي تاعها ما يندرش فيها الحليب، جوست هكذايا الخميره هذه لا لوفيور دو بيير، و بيان سور واحد يزيد لها حاجه سكر هكذاك باش بوكال غونفل بلو فيت، و نديروا لها الماء سخون. هذا ما كان، ما يلزمش واحد يخلط يدير لها الزيت ويدير لها باسكو لا باتا بيتزا ما تندرش فيها الزيت. فوالا من بعد فوالا انايا راني ندير شويه في لافارين غير بالعقل. انا درت لا ميزور تاعي بور 3 بيتزا با بلوس. دونك فوالا راني هنايا جو لا بريبار، ومن بعد جبتها بيان سور جات طريه طريه طريه. شوفوا ما تخلطولهاش، ما ديروا لها حتى حاجه، ما ديرولهاش الحليب هذاك اون بودغ، ديروا لها حوسوا ديروا شوفوا تشوفوا حوسوا في لي ريشيرش وكاع تشوفوا بلي لا باتا بيتزا ما فيهاش الحليب ما فيهاش الزيت، سي امبوسيبل. فوالا هي لي تري فاسيل ا رياليزي، بصح يفو بيان لا مالاكسي، لازم تانيك واحد يخدمها شويه باش ترطاب. والمعلم ومن بعد دخل طغزون طغزون دخل يحوسي بهم واش انا نديرو. فوالا هكذايا، ومن بعد هكذا جلي مي اون بول هكذا وخليتها تخمر. شوفوا شحال اليتي فريمون تري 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 طوندر. ما ديروا بزاف طرموها، ما ديروا شويه اللي تبقى لكم، ما يعني ديروش بزاف تبقى لكم، وما ديروش شويه بيان سور واحد ياكل وواحد يشوف. فوالا بعد هكذا شلي غطيتها هكذا كافيك ان طورشون وخليتها تخمر لي شويه، ومن بعد وليت ليها فوالا. شوفوا طلعت، شوفوا كيفاش طلعت. ما درت لا زيت في يديا لا حتى حاجه، خدموها و ناتوريل، يفو با ميتر دو لويل هكذاك في يديكم وكاع، نتوما غير تشوفوها بلي خلاص ما يتلصق في يديكم حبسوا. اليوم البنات لو 8 مارس، نزيد encore نكرر لكم ونقول لكم عيدكم مبارك، كل عام وانتم بخير يا البنات يا النساء، يا النساء يا الحرات يا الحرين. اللهم صل وسلم على النبي، على بنات بلادي وعلى النساء كاع تاع العالم. ان شاء الله يا ربي تكونوا كامل بخير. Et ben moi je vous dis j'ai pas reçu de cadeau aujourd'hui. Même هو كي جا quand il est venu جا مغاول شوية باسكو كيعيطولو من الكونسولا، donc il a pris juste 2 jours ولا 3 jours pour se préparer. C'était tellement vite، خاف إلا سيدي حصل ثاني كانك توحش الماكلة. Alors voilà donc j'ai pas reçu de cadeau، sinon كنت نوريه لكم. ما تقولوش علاش ولا حاجة ما وراتلناش وكاع. non non moi je suis pas une femme comme ça، je montre tout. Même aujourd'hui le 8 mars c'était bon، on est resté à la maison tout simplement. ان شاء الله كي نروح انا نوري لكم نوري لكم نديكم ندور بكم كاع باغي، ما ادراك ما باغي تشوفوها كاع.
كاع نخلي بكم بلاصه برك يفتحوا علينا هاد لي فرونتيير وخلاص. هذا ما كان. جو vous emmène à كريتاي. كاين بدات الناس اللي يعرفوا كريتاي نوري لهم كريتاي ان شاء الله برك يفتحوا لو بلو فيت بوسيبل. راهم يقولوا بتاتر لا فين مارس ولا لو ديبي افريل ان شاء الله يا ربي. ومن بعد هنايا بلا جي بري لو فروماج، ان فروماج هكذا تاع سبيسيالمون بور لي بيتزا. جو دون با لو نون باسكو ما نحبش ما نديرش دي بوبليسيتي. فوالا هنا راهي بنتي سي ما في كي اون تران دو رابي. كي تدخلوا داخل لي سوبيرات ولا لازم تقولوا لهم وراه لو فروماج ا بيتزا. مي فرانشمون il était très très bon فريمون تري بون. ومن بعد فوالا لا بيتزا تاعي وجدت وكاع درتها داخل السنيوه. البنات درت لها لا صوص تاع لا بيتزا، راهي تنباع اون صوص سبيسيال بور لي بيتزا كيما راكم تشوفوا هكذايا. راكم شفتوا لو بوكال هذاك. دونك جي بيان ايطالي هذيك لا صوص بيان كوم يفو. لازم نديرو هاد لا صوص، لا صوص طوماط تاع لا بيتزا. ومن بعد درت انايا الاخر تاعي لا صوص تاعي هذيك اللي كنت طيبتها بشويه تاع لي بافرون وشويه تاع الطوماطيش والبصل. فوالا ما ديروش فيها الرند وما ديروش فيها حتى حاجه داخل باسكو تولي تخرج هذيك الريحه تاع الرند و اي سي با بون. فوالا صافي كوم كي شغل راكم درتو لي بات اي نون با اون بيتزا. نعرفوا بلي حنايا دون لا فامي كل واحد كيف يحب ياكل وكاع. دونك ماشي كيما تحبوا تاكلوا نتوما تروحوا ديروها لو غو تاعكم فو لوبليجي الاخرين باش ياكلوه. نو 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 ما ديروش هكذاك. ديروا كي باش الناس كامل تاكل كاع اللي في لا فامي ياكلوا. بعد استفدت هذوك لي زونشوا هكذا من الفوق. لي زونشوا البنات سا مارش تري تري بيان افيك لا بيتزا. كي تحبوا ديروا دي بيتزا ديروا لهم لي زونشوا سي تري تري بون. معاهم ما تكثروش بزاف دي تروك هذوك منا ومنا باش تجيكم اون بون بيتزا. ولا هكذاك شويه هذاك لو بلون دو بولي ولا des petites boules de viande hachée, c'est fort possible, mais pas du n'importe quoi. ومن بعد راح درت هذاك لو فروماج هذاك انا رابي درتو هكذا من الفوق. فوالا شاهدكم في الجنه البنات ان شاء الله يا ربي ديروها وتنجحوا فيها. بعد هكذا شويه تاع الزيتون كيما كامل لي بيتزا باسكو اون بيتزا سانس اوليف مثانيك سي با اون بيتزا. تقدروا ديروا فيها رشه هكذا صغيره تاع المعدنوس مي سو ني با اوبليغاتوار. المعدنوس ماهوش اوبليغاتوار. فوالا هنا راهي طابت لي في بون ماهيش مدوره بيان كوم يلفو. الي با روند مي بون سي اون بيتزا elle était mangeable parce que on n'est pas des on n'est pas des professionnels. C'était pas facile ثانيك. c'était pas facile وكانت tellement fine حتى انا جافي دو مال باش نخدمها. بعد فوالا هكذايا درت لها هكذايا لا مايونيز هكذا من الفوق وشويه نتاع لو كاتشوب. ومن بعد كيما قلت لكم يفو توجور دوموندي لا في دي زوتر. اسكو تحبوا ندير لكم تحبوا ندير لكم لا مايونيز ما تحبوش الطوسون ما تكثروش ثانيك بزاف من لا مايونيز سي تري موفي بور لا سونتي. بالكو كي طيبوا حاجه لازم ديروا لها الحساب نتاعها ديروا بزاف حسابات اسكو تنفع لا سونتي ولا لا. فوالا هنايا انا ايتي كوبي فوالا اليتي ما نكذبش عليكم اليتي تري تري بون. جات بيتزا وما ادراك وما شاء الله يا ربي. البنات نعرفكم نتوما شاطرات ونعرفكم قادرات ونعرفكم يا حسره. وفوالا هنايا قدمناها هكذايا في ليزاسيات. كان المسيو تاعي كلاها قبل منا حنايا اللي تي بريسي كلاها بخلانا غير انا وبنتي مي بصحتو وبصحتكم يا الحرين يا الحرات.